كارثة. انا هذا الشيء اللي صدمني. المشكل انه فشل وعلى باله بلي فشل، وما زال يصر الحاحا انه انتصر، ويخرجنا في عطاف يقول له اخرج قول باللي رانا انتصرنا. يا عباد ربي خاف ربي عطاف، وشنو هذا؟ اعترفوا، كونوا رجال. الطير الحر كي يتقبض ما يتخبطش، الطير الحر كي يتقبض ما يتخبطش. كونوا رجال فحولة، اعترفوا. قال باللي فشلنا في اقناع حلفائنا انهم، مثل ما قالها السفير الجزائري في نيويورك بن جامع. بن جامع كان اكثر منكم شجاعة واكثر منكم فحوليه ورجوليه وصراحة ووضوح، قال فشلنا. قالها بن جامع، قال للاسف فشلنا في اقناع شركائنا او في اصدقائنا انهم يصوتوا ضد القرار او المقترح او المشروع. بن جامع كان واضح وصريح، قال فشلنا، قالها بصريح العبارة، قال فشلنا في اقناع الدول الاعضاء في مجلس الامن انهم يصوتوا. يخرج لنا عطاف يقول لا رانا منتصرين، رانا هايلين، رانا.